كاربي، انت صدق تحكي تشتري لك كلب 40 ورقه؟ حرامات والله، فلوس السلم. وين طلعت لي سلفة؟ سافانا بدي اشتري عجل. نروح نسافر نطلع بيه، والله حرام. عوف. والله حرامات. لا غير ما كلب 40 ورقه. عاد. اروح عمي، تروح. تعال معود، بس وقف. هذا عاجبني. حرامات والله. بس بهذا. هذا تريد؟ شوف. هذا بيش هذا خالو؟ تعال حبيبي، تعال. امشي امشي امشي، فضل. السلام عليكم خالو، بلا زحمه، جا سعر هذا الكلب؟ حبيبي، هذا الكلب احسب لكم 40 ورقه. زين حبيبي، بلا زحمة عليك، هذا الكلب بمجال لو لا؟ اوه، انتم تشترون لو بس تعاملون؟ يا اخوي، شنو السالفه؟ احنا نشتري. طلع لي الفلوس، خلي نشوف، نطلع له. يا اخوي، شنو السالفه؟ هاي فلوسنا موجوده، بس بمجال؟ اخوي، هذا احسب لكم 35 ورقه. شلون 35 ورقه؟ ايه حبيبي. يلا اعطيه الفلوس، اعطيه 35 ورقه. هاي اخوي، شايفين كل الخير. مشكور اخوي، رحم الله والديك. امشي امشي، خبلتني. امشي امشي، واحد 40 ورقة من وراك، الزم هاي الكلب مالتك، لزمي، امشي.